السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم كاطو أروع ما يكون عن الأم مبدعة أم وصال، كاطو ملكي بالمكسرات في التزيين وفي الحشو. مناسبتكم spécial spécial للناس العزاز عليكم. راح نحط لكم يعني واحد جبت لكم تاني بقلاوة prestige، gâteau thème bébé enfant garçon. راح نحط لكم تشكيله رائعة رائعة، مختلف انواع الكاطو. تفرجوا في الفيديو وراح ندير لكم يعني الرقم مثبت في اول تعليق، واللي خاصها اي استفسار تحطها لنا في les commentaires وفرجه ممتعة. خيرك واش قدرتي تنسى اللي بيني وبينك؟ اي حاجة درتها درتها ليلك، كان الناس تعرف انا يا حبيبك، وانا عليك نخاف وقاع ما نصيبك. قلبي بغى منك la réponse، وليت غير نسلك، j'ai pas de chance، ما قدرتش نقولك adiós، وليت نعشق فيك à distance. وهي طالت الغيبة عليا، وهي لا ما سولتيش فيا، وهي لا شكون اللي بعدك عليا، وهي لا وهي لا. في ذاك الحب ظنيتك راجع، زينك ملعب وانا مقانع، بلاصتك باقا قاع ما فات الفوت، غير نشوف فيك.